باب الخير. ايش عجب جاب لنا بيبسي؟ قل خاف تافل بيه. هسه لو تافل بيه بيها مجال، بس خاف حاط لنا سم، لان هاي اول مرة بحياته يجيب لنا بيبسي. إيه، حتى انا مستغرب. ما نشرب؟ ما ادري كيفه. جاي تسولفون ما يشربون بيبسي؟ اشرب. لك والله ما مرتاح له. حتى انا. اشرب، هذا قام يصيح، اشرب. اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا. يمكن راح نموت، ما بينا شيء الحمد لله. شنو هاي؟ ايش بيكم؟ ايش بيكم خايفين؟ ما بينا شيء، بس احنا مستغربين، هاي اول مرة صب لنا بيبسي، قلنا خوف بي شيء، خوف بي سم. ايش عجب صبيت لنا؟ لا لا، ما بي سيم. ايش بيك؟ بس ابن اخوي قاعد زايرون تفل بي، قلت ليش نذب، اجيب لكم اياه. تفل بي. علي العظيم.